حنا عنزه اهل الفعول الجميلات، حنا رجال العز رجال وايل، افعالنا من دون مدح وشيلات تشهد عليها مرهفات الصقايل، ما نلتفت للي علومه دنيات، نصعد سما ونهوى فعول الجزايل، حنا هل الدحه رجال الشكلات، اهل الفعايل كاسبين النفايل، حنا ملوك الارض من ماضي فات، ما حد جهل فينا بعصر الاوايل، حنا سباع الغاب رمز البطولات، الشيوخ فينا بالمشيخة فعايل، حنا بني وايل على العز هامات، عدونا شاف العزر والهوايل، حنا ذيابة في نهار الملاقات، يديننا فيها احمر الدم سايل، حنا شيوخ والفعايل كثيرات، افعالنا في الطيب لها دلايل، كم فارس منا يمدح بالابيات، وكم شيخ منا ماضي له فعايل، حنا كسبنا الطيب يوم القوامات، علومنا تذكر فوق الاصايل، يا ما استحلينا ديار بعيدات، ويا ما قصرنا شر من كان عايل، نمشي دروب الطيب لوهن عسيرات، ونصعد على القمة بين القبايل، حنا نجوم بالفضة والسماوات، وحنا جبال بالبوطة والسهايل، وحنا كواكب ساطعة بالمجرات، امجادنا تشبه بروق المخايل، وحنا رجال معتلين الاصيلات، افعالنا تلمع بضرب الفتايل، وقت الفزع نرخص جميع الريالات، حنا اهل الفزعات والشك زايل، اهل الكرم والجود يوم المجاعات، كسابة الامداح نعم السلايل، اهل الكرم والجود يوم المجاعات، كسبتها الامداح نعم السلايل، في معركة ذي قار نلنا البطولات، كسرى وجيشه ذاك جمر الملايل، وصلنا وجلنا بسيوف الصقيلات، وجموعنا مثل المزون الثقايل، حنا نحب الطايلات الصعيبات، كل واحد منا على الطيب طايل، حنا عنزه لما نهاب المنيات، حنا هل الموت الحمر بالدلايل، وصلاة ربي عدوى بلا السحابات، على نبي انبعث بالرسايل. الشاعر شلاش باتل بن حوران الرويلي.